ميسي مشى دي كره عند اللاعب عبد الله المالكي في الدار ديال la défense، غادي يمشي، دخل دخل دخل، لاعب صحيح، tir tir، goal goal! Premier but. عيش حماس كرة القدم مع كوكاكولا، الراعي الرسمي لكأس العالم فيفا 2022. جول المنتخب السعودي، هدف ديال التعادل ديال الفريق السعودي اللي ماركا اللاعب صالح الشهري اللي دخل الكره، déborda، ضربها بال gaucher في ال deuxième poteau ديال الحارس ايميليانو مارتينيز. عبد الحميد غيدخل، سعود عبد الحميد في côté droit، طار كره l'arrière droit، غيدخل ال carré مع اللاعب تاغليافيكو، غي centrer، centrage ولكن رجع، tir tir ولكن parade parade ديال l'axe central اللاعب روميرو كريستيان. كره عند الشهري، الشهري غيدخل الكره، راوغ الاول، الثاني، tir، goal! عيش حماس كرة القدم مع كوكاكولا، الراعي الرسمي لكأس العالم فيفا 2022. جول المنتخب السعودي، الهدف الثاني ديال اللاعب رقم 10 سالم الدوسري، تدخل في الكره في ال côté gauche، deuxième poteau في الحارس ديال poteau ديال الحارس ايميليانو مارتينيز باش يماركي الهدف الثاني للمنتخب السعودي، وخيبه امل كبيرة ديال الجماهير ديال المنتخب الارجنتيني.